استاذ محمد، يعني اللواء جميل السيد غرد واتهمك اتهامات شخصية ومباشرة بالرحلات بسياسيين عم يدعموك وعم بغطوك، وبقول لك الحساب آت. شو قال؟ حساب؟ الحساب آت. آت. حقول لك شيء، أنا من 20 سنة لما كان اللواء السيد بعزه ولما كان بخوف ما كنت مستعبره، عم بحكيك إياها. اليوم صار على تويتر عم يتسلى، حرام ما بينرد عليه.